LionCity.ma. عبد العزيز البيسيس، رئيس جمعية أصدقاء ومتعاطفي العيون الشرقية. جمعية الأصدقاء ومتعاطفي العيون الشرقية بالتنسيق مع جمعية التضامن لمحاربة الداء السكري، وبشراكة مع المندوبية الجهوية للصحة وأطباء القطاع الخاص والجماعة القروية لتنشفي وجمعية الأعمال الاجتماعية للجماعة والمجلس البلدي كيستضفوا هذه القافلة الطبية المتعددة الاختصاصات، واللي الطاقم الطبي ديالها يتجاوز 45 ما بين الاطر الطبيه والشبه طبيه. هذه القافله الطبيه جات للجماعه القرويه لتنشرفي على اعتبارات متعدده. اولا، الجماعه القرويه لتنشرفي كتعرف واحد الخصاص كبير وكبير جدا فيما يتعلق بالبنيه الصحيه التحتيه، وهي منطقة جبلية كتعرف واحد الأمراض متعددة. وهذه القافلة الطبية جات باش أننا نقدموا الخدمات الطبية ونقربوا الخدمات الطبية من المواطنين اللي كيعانيوا يعانيوا كثيرا من جراء التنقل للمدن المجاوره، وحتى المدن المجاوره اللي كتفتقر فيها هذا الاستقبال، بنى الاستقبال المتعلقه بالقطاع الصحي. جات هذه القافله الطبيه اولا باش تقدم الخدمات الطبيه لهذه الفئات من المواطنين المعوزه والفقيره، وجات كذلك باش تحسهم بالدور ديال الصحه في الحياه ديالهم. المواطن كاين واحد الخصاص كما قلنا في البدايه كبير وكبير جدا فيما يتعلق بالبنيه التحتيه الاساسيه. لا كاين مستوصف قروي واحد اللي فيه انفيرمي وطبيب واحد، وهو غير كافي الساكنه اللي كيفوق العدد ديالها 7000 ديال الساكنه. نتمنوا ان هذه القافله الطبيه، الرساله ديال هذه القافله الطبيه توصل ليس فقط للمواطنين ولكن كذلك للمسؤولين باش ينتبهوا لهذا الخصاص هذا ويعملوا على العمل على تقريب هذه الخدمات، ويشتغلوا بجديه في قطاع ديال الصحه اللي قطاع هو حيوي وكيخصنا نولوا ليه كامل العنايه الا بغينا نعتنيوا بالمواطن ديالنا. شكرا. بالنسبه للقافله الطبيه اللي كاينه حاليا من الجامعه القرويه لتنشرفي، نتمنوا انها ما تكونش القافله الاولى والاخيره. نتمنوا ان هذه القافله تنفتح على مجموعه ديال الجامعات الاخرى اللي هي في وضعيه ديال الخصاص المهول، الدائره ديال العيون، الجامعه القرويه للاستقبال، الجامعه القرويه لعين الحجر، والجامعه القرويه كذلك ديال مشرح حمادي اللي كتعرف واحد الخصاص كبير وكبير جدا. بالاضافه كذلك للمدينه ديال العيون اللي هي بدورها كتعرف هذا النوع ديال الخصاص. المدينه ديال العيون فيها مستوصف طبي واحد اللي الاطباء فيه يلاه واحد 3 ديال الاطباء واطر شبه طبيه ومعدات طبيه تقريبا شبه منعدمه. واللي كاين الدور ديال المركز الصحي الان هو ان الدور ديالو ولا كيوجه المرضى فقط للمدن المجاوره بحال تاوريرت وبحال وجده. ونتمنوا ان الان المشروع ديال المستشفى اللي كيتبنى ان تسريع بالوتيره ديال البناء ديال المستوصف ديال المركز الاستشفائي بالمدينه ديال العيون الشرقيه، واللي الساكنه ديال المدينه اللي كيفوق العدد ديالها 40,000 نسمه هما في حاجه ماسه لمثل هذه الخدمات الطبيه. ونتمنوا ان المسؤولين ينتبهوا لهذا الخصاص ويحلوا المشاكل ديال الساكنه في اقرب الاجال. وشكرا.